باردون. بون كيما قلت لكم، عند المرأة نلقاوه هاد الهلال يبين لنا بلي هادي سي اون فام. باغ كونطخ عند الماسكولين لابسونس دو سيت اورغانيت. عندك تاني قالك لا ميوز. La myose entraîne la maturation des gamètes sexuelles et permet la rééducation chromatique de un chromosome à un chromosome. Et la mitose تبقى عندك دوزان، تبقى لك دوزان هادو نعرفوها. Les gonocytes sont à l'origine des cellules germinales qui évoluent pour former les gamètes haploïdes à un chromosome. L'ensemble des gonocytes et de leur gamètes représente le germe. هذه aussi قلناها في اللي قبله. ما عندنا هاد الشيما جبونس عندكم في البوليغوبي، في اللي عنده كتاب عنده في الكتاب. ماشي لازم نحفظوا هاد لو كوتي، سي با لا بين. وعندنا هذا اللي يهمنا حنايا اللي هو هذا هو اللي يهمنا. عندك هذا سي ليبيديديم. ليبيديديم هذا سي كوا دوك نعرفوه. وعندنا هذا لو تيستيكول اللي هي الخصيه تاعنا. وهدايا لو سكروتوم هو الغشاء تاعنا ولا لونفلوب تاعنا. عندنا هنايا عندك لي فيزيكول هادوما دون سي با لا بين نسحقوا برك. حنايا ليبيديديم هذايا اللي هو كومبوزي دو 3 باردون كومبوزي دو 3 كيما رانا نشوفوا هنايا ليبيديديم. هنايا قالك ليبيديديم كومبوزي دان كانال ديفيرون دي كانو différents effirons et des canaux épididémaires. الابيديديم هذا هو لأن البربخ نعرفه وقريناه. هذا عندنا هذا هو الابيديديم تاعنا يتكون من 3 كانو. عندك كانال ابيديديميير اللي هي البربخية، وعندنا كانو إفيرون اللي هي الصاعدة. بلا ما ندخلوا في لي ديتاي باسكو نسحقوا غير هاد لي 3 برك لا كومبوزيسيون تاع هاد ليبيديديم. دونك قلنا 3 كانوا ديفيرون اللي هي قناة الأسهر بلوتو، واللي كانوا إفيرون اللي هي قناة الصاعدة، واللي كانوا إبيديديمير هي قناة البربخية. هادوما واش حنا نسحقوهم كو عندك هاي قالك après que les spermatozoïdes se soient formés dès les parois du tube séminifère. حنا عندنا التوب سيمينيفير دوك نعرفوه اللي راح تتكون فيه لي سبرماتوزويد après des étapes ولا après spermatogénèse. كي تتكون فيها حنا تروح لهاد لا لوميير ولا لهاد ليبيديديم تركز فيها. البروستات نعرفه. بون عندنا هنا هاد الشيما هنا يبين لنا عندك هادي سيل كانال ديفيرون، وعندنا هذايا بون هذا التستيكول، هذا كامل تستيكول، هذه كامل الخصيه باردون هذه كامل هذه الخصيه تاعنا. حنا عندنا هذا قلنا هو لو تستيكول. حنا دوك نحاولوا نقراو هذا اللي هذا هو الكانو ديفيرون تاعو، وهذا الغوج هذا سي كانال ايبيديديميير اللي هي قناة البربخية. وهادو اللي يجوا لداخل هادوما اللي رانا نشوف فيهم اون زيكزاك هما لي كانو ايفيرون. سي بون. هادي سي اون تستيكول دي ماميفير اون كوب. هادي شي لوم ولا شي الانيمال ماميفير بيان سور. وعندنا هذا هو عندنا لو توب سيمينيفير تاعنا، لو توب سيمينيفير تاعنا هو الانبوب المنوي اون كوب ترانسفيرسال. عنده هنايا لا لوميير تاعو لداخل، وعنده من لهنايا وعندنا لي سيلول جيرمينال اللي هما السرطانيه اللي تكون في الاول سيلول تكون سبرماتوغوني، ومن بعد تبدا تولي سبرماتوسي 1 2 حتى تولينا سبرماتوزويد اللي راح نشوفوها دوكا. وهذا تاني فيو جينيرال دو لا كوب ترانسفيرسال دو تستيكول. هذا تاني التستيكول تاعنا عندنا لهنا البوجيني ولا سكروتوم اللي يجي هنايا، البوجيني او بيان سكروتوم.
وعندنا هذوما لي تيوب سيمينيفير اللي يجونا في الوسط، وفوق لي تيوب سيمينيفير عندنا تيسو انترستيسيال اللي هو تاني تيسو كونجونكتيف. هذه هي بون. انسويت عندنا الجامات مال. هنا راح يعاود يقول لك ليبيديديم كومبوز دان كانال ديفيرون كانوا بيعاود واش قلنا. عندنا هاد الشيما تاني وبينا لي زيتاب اللي راح نشوفوهم دوكا اللي كيفاش تكون في الديبو كامل. هنا مراهوش يبان مليح دونك شوفوا اسكو نقدر نقوله لكم هنا. بون عندنا هنا هذا كامل توب سيمينيفير، هنا هذه لا لوميير تاع لو توب سيمينيفير. هنايا هادوما دي سيلو جيرمينال. لي سيلو جيرمينال كيفاش تبدا تكون سبرماتوغوني في الديبو كامل تكون دي سبرماتوغوني. هادو دي سبرماتوغوني كامل. ابري هذه عندنا هذه سبرماتوغوني نورمال، وهذه سي سبرماتوغوني اون ديفيزيون اسمها راهي في الانقسام. ابري بيكون عندنا انقسام متساوي اللي هو ميتوز، تولي عندنا سبرماتوسيت 1 في الديبو كامل سبرماتوسيت 1. هاي ابري بلا ميوز تولي عندنا سبرماتوسيت 2. سما الميتوز هنا تكون عندنا ان كروموزوم، دوزان كروموزوم بعد تولي لنا ان كروموزوم. سبرماتوسيت 2 ان كروموزوم. بعد جون سبرماتيد في الديبو تكون عندنا جون سبرماتيد تسمى عندنا السبرماتوزويد تاعنا مازال ما تمايش، مازالو اونجان. ابري سبرماتوزويد اللي هي النطفه تاعنا كامل دوك نشوفوا واش يكون فيها واش ما يكونش فيها. عندنا هنايا قالك شيلوم افون لا بوبرتي. لا بوبرتي هي البلوغ، هذه تاني لازم نعرفوها كوم مو سيانتيفيك. عندك شيلوم افون لا بوبرتي لي توب سيمينيفير سون بلان سو لي سبرماتوزويد سبرماتوغوني باردون. سما قبل ما يبلغ الانسان ما يكونش عنده لي سبرماتوغون، لي سبرماتوزويد تكون عنده سول لي سبرماتوغوني ويكونوا معمرين. هذه هي السيلول ستيرولي دوك نقولوا ليها سيلول ستيرولي تكون كونتر لي توب سيمينيفير. عندنا هنا تاني نوريو لك السيلول دو ليديك دوك نشوفوا لو رول ديالها. هذه هي كما كنا نقولوا هنا لي سبرماتوغوني ها هم. بعد تولي سبرماتوسيت 1 سبرماتوسيت 2 بعد سبرماتيد جون ابري لي سبرماتوزويد. عندك لي سيلول دو سيرتولي. لي سيلول دو سيرتولي تكون داخل توب سيمينيفير c'est à l'intérieur du tube séminifère. Le rôle ديالها هو نوريسي pour les cellules germinales. هاد لي سيلول راح تغذي لنا لي سيلول جيرمينال. كان تفرز لنا واحد الهرمون اسمه انيبين. هاد الهرمون راح يطبط ولا ما يخليش الهرمون فيمينين يخرج، الهرمون افاساج. احنا عندنا شي لا فام الهرمون افاساج راح يتغلب، يبقى هذا راح يطبق لنا هذا الهرمون افاساج باش ما تبانش علامات الانثويه في الذكر، باش يكون ذكر. عندنا elle intervient dans la maturation et migration des cellules germinales ou elle phagocyte le corps résiduel. عندنا هنايا هادوما لي زيتاب باش تاع السل يا استغفر الله سبرماتوجينيز. سي لا سبرماتوجينيز. هاهي تكون عندك معلول سبرماتوغوني سي سا. هادي عندنا هنايا 4 étapes de spermatogénèse. عندنا multiplication, accroissement, maturation. عندنا ديفيرونساسيون اللي هي التمايز اللي راح نشوفوها من بعد. هنا عندنا غير لي 3 étapes اللي هي multiplication, accroissement و maturation.
عندنا هنا في الاول يكون عندك سبرماتوغوني سي سا لو مولتيبليكاسيون سيلولار با ميتوز. مع الاول يصرى لنا ان ميتوز هكذا. لو ميتوز راح تبقى لنا عندك دوزان كروموزوم، تبقى لك دوزان كروموزوم يعطينا دو سبرماتوغوني هكذا. بعد شاك سبرماتوغوني راح تعطينا 4 سبرماتوغوني تاني باغ دوزان كروموزوم. هذه هي البروميير سي مولتيبليكاسيون. ابري حنا ندو غير وحده فيهم، وحده من لي سبرماتوغوني اللي عطاتهم لنا هاد الظاهره ولا هاد الانقسام، ندو وحده فيهم. هذه هي يصالها قبل اكرواسمون. اكرواسمون كيسكو سا فو دير؟ سما لوغمونطاسيون دو فوليوم. هذه راح تضاعف لنا الفوليوم ديالها. كي تضاعف علاش؟ باش تعطينا الانرجي، باسكو حتى صار سي ديفيزيون اكسيتيرا اكسيتيرا، سما نسحقوا واحد صالها ديفيرونساسيون، سما نسحقوا هاد الانرجي هكا. سما يكون عندها ستوكاج دو لو ريزيرف تاع الانرجي. ومن بعد كي تصالها اكرواسمون باردون، يصالها ميوز. الميوز هذا يعطينا ان كروموزوم، تكون دوزان كروموزوم تكون ديبلويد تولينا ابلويد، تعطينا دو سيلول. بعد شاك سيلول تولينا دو سيلول هكذا. من بعد نسحقوا هذه يسموه هذا كيكون دوزان كروموزوم نسموه سي سبرماتوسيت 1، وهادو كي ولينا ان كروموزوم نسموه سبرماتوسيت 2 سي سا. من بعد ديك واحد من هذا الربعه اللي خرجوا منها ندو باش تسالو اكرواسمون باردون ديفيرونساسيون. وهذه اسمها سبرماتوغوني. سما هذه سبرماتوجينيس، وهذه هي لا سبرماتوغوني. السبرماتوغوني هي لا ديفيرونساسيون دان سبرماتوسيت 2. سمع عندنا هذا السبرماتوسيت 2 اللي هو سيلول سي سيلول عندها نوايو، اباري دو غولجي، سنتريول، ميتوكوندري، سيتوبلازم، ممبران بلازميك. سي سامبل. عندك تمشي باغ دي زيتاب. ليتاب الاولانيه كامل كيفاش حتى يتحول لنا من لا سيلول هذه لهذا الشكل هذا. في الاول كامل عندك لا سيلول تاعك يروح لاباري دو غولجي، تركز لنا هنا فوق لو نوايو في لو بول ابيكال دو نوايو، ولو سنتريول يروح لنا هنا لو بول بازال دو نوايو يروح. ابري لا دوزيام عندك لا سيلول تاعنا تولي تفرغ من الماء بيرد دو باش دوزو، تبقى تفرغ ولو سنتريول هذا راه يشكلنا في الفلاجيل. لي ميتوكوندري هادوما راهم سيتوي مع لو سنتريول هنا تولينا هدايا. وهاد لاباري دو غولجي راهي فوق لو نوايو باش تشكلنا لا تات دو سبرماتوزويد ولا لا كروتون. هذه هي كيفاش تتشكل. في الاول تكون لنا اون سيلول، لاباري دو غولجي هي تشكل لنا لا تات دو نوايو. راح يقدر يعطيكم ان كاستيون في هذه يقول لك باغ اكزومبل، يعطي لك هذا سبرماتوزويد هذايا بيان، هذا يقول لك وشنو هو لوريجين دو لا كروزوم هذا، وشنو هو لوريجين دو فلاجيل. L'origine de la chromosome, c'est l'appareil de Golgi, ou le flagelle, c'est le centriole. D'accord? L'origine du flagelle, c'est le centriole, et l'origine de la tête ou de spermatozoïde ou le chromosome, c'est l'appareil de Golgi, pardon. Et les spermiogenes, هادوما كيفاش يكونوا les différences vues de spermatozoïde. هذه تاني هذا هو لو شيما تاعك. عندنا لا تيت، هذه لا تيت واش فيها ممبران بلازميك، فيها النوايو، فيها اكروزوم. سي سامبل. عندنا هنا هذا كامل فلاجيل عنده 3 بياس. عندك بياس انترميديير، بياس برينسيبال اي بياس تيرمينال. البياس انترميديال فيها لو سنتريول، فيها لي ميتوكوندري كما قلنا، ومن بعد فيها الديسك تيرمينال اللي راح يشحن لنا هادو. البياس برينسيبال ما فيها والو، فيها مو اكسيال ما فيها والو فيد،
et la pièce intermédiaire فيها دي ميتوكوندري بتي ميتوكوندري راح يعطينا الحركة تاع الفلاجيل. هذا مكان سي سامبل. قلنا هادوما دي سيلول دو ليديك. باردون من قبل قلت لكم كو هادي سيلول ستيرولي. نو سي دي سيلول دو ليديك. Pardon, situées entre les tubes séminifères dans le tissu intestinal. Ce sont des cellules endocrines. Le rôle de la synthèse d'hormones, principalement la testostérone. Le rôle de principalement l'hormone qui entre les tubes séminifères. Maintenant, les caractères du gamète mâle. Il s'agit d'une petite cellule dépourvue de cytoplasme, d'une cellule produite en grand nombre et de manière continue, d'une cellule porte le message génétique paternel grâce au noyau à un chromosome, d'une cellule mobile après 6 jours dans l'épididyme, donc capable d'aller vers le gamète femelle grâce aux microtubules du flagelle et ses mitochondries. هنا راح يقول لك بريك وشنو هو خصائص تاع هاد الجامات مال. عندها تحمل ماتيريال الميساج جينيتيك، عندها القدرة باش الكاباسيتي باش تروح الجامات فيميل غراس على الميكروتوبول اللي في الفلاجيل ولا لي ميتوكوندري اللي راح تعطي لها الانرجي باش تقدر تروح. ومن بعد مع الاخر قال لك dans une coupe transversale du testicule à côté des cellules germinales sont observées des cellules somatiques à rôle nourricier et hormonal. عندك اللي قلنا les cellules somatiques le rôle تاعها nourricier les cellules germinales ولا hormonal تفرز لنا دي هرمون راح نسحقوهم بين. Et les cellules de Sertoli dans le tissu intestinal se trouvent les cellules de Leydig. هنا هذا كوم ان ريزومي نسحقو بون راح نركز لكم على اللي يحب يديرلو كابتور ديكرون. ريزومي تاع كامل واش كنا نهضرو ابار لي زيتاب تاع سبرماتوجينيز و سبرميوجينيز اللي كنت شرحتهم لكم. فوالا هادوما جوست دي فورم انورمال لي سبرماتوزويد. لي فورم انورمال هادوما راح يكونوا من لي ريزو بزاف بوكو تشوز هكا راح يخرجونا لي سبرماتوزويد انورمال. Les différents types de spermatozoïdes تاني هادوما دي سبرماتوزويد مي سي با لا بال ماناش حنسحقوهم. بون فوالا ميرسي بور فوتر اتونسيون. ان شاء الله تكون استفدتوا من هاد لا فيديو. جوست حطوا لي جيم تحتها وكاش ما سحقيتو ولا نحط لكم مون انستغرام نحط لكم فيه دي فوتو ولا كاش دي ريزومي ولا نحط لكم هذا البي دي اف اللي حاب يزيد يقراه وحده حاب يفهم بوكو بلوس. ميرسي و جاسبر تكونوا فهمتوا معايا. اي بون كوراج.